الكل كيدوي surtout على الماتش ديال الفتح الرجاء par rapport les supporters، واش غادي يكونوا الجمهور ولا ما غاديش يكون الجمهور. كان اجتماع قبل لحظات في مدينة القنيطره، طرف الناس مسؤولين على المدينه. اللي رسمي والخبر اللي توصلنا به juste après l'assemblée او juste après الاجتماع هو انه فريق الرجاء الرياضي والجمهور ديالو غيكون ممثل في هذا المباراة، وبامكانه انه يحضر المباراة امام فريق الفتح الرياضي، ولكن 10%. 10%. 10% من الطاقة الاستيعابيه ديال الملعب البلدي مدينة القنيطره. اللي كتعادل، هنا هما déjà داروا الرقم، هو 800. 800. تذكيره، فيها tribune 150، 300 تذكيره، وال pelouse 50 درهم، 500 تذكيره. هذا هو القرار اللي خداو. اش بالك؟ وشوف، الا غناقشوا من الناحية ديال الهاجس الامني وداك الشيء، وخصك باش تمشي لقنيطره وقيلا دوز على الرباط، وخا طريق السيار ولا كذا، كنظن بان نقدر نقول مفهومه. منين كتشوف من جهة اخرى رياضيا، الفريق اللي غتواجهه هو فريق الفتح اللي ما عندوش جمهور، باش نكونوا صرحاء، عدد قليل ديال الجمهور. الا بغينا نشوفوا من الناحية الرياضية ان تكون مباراة في المستوى، كنعرفوا الجمهور هو اللي كيدير الاحتفاليه، الجمهور هو اللي كيعطي داك الحماس يعني للمباراه، وعارفين الجمهور ديال الرجاء شنو كيسوى يعني كيكون حاضر في المباريات، يعني حضور ماشي ديال جمهور جاي يتفرج، جمهور اللي جاي يشجع، جمهور اللي جاي يربح فرقته، جمهور اللي جاي يدير الضغط لا على الحكم، لا على المسؤولين ديال الفريق الاخر، لا على اللاعبين ديال الفريق الاخر. معناه واحد الجمهور اللي عنده واحد التاثير كبير. يعني رياضيا كنت نتمنى ان يكون حضور اكبر بالنسبة للجماهير ديال الرجاء، mais للاسف يعني هذه القرارات بهذا الشكل ما نقولش كتضر، لان باش ما نكونوش عاوتاني كنتناقضوا مع راسنا، لان هذا الشيء هو تحصيل حاصل لواحد سنوات كنعيشوا في الشغب، والشغب اللي كيمشيو الضحية ديالو احيانا ابرياء اللي ما دايرين حتى شي حاجه. وبالتالي ما يمكنش في خضم ولا في ظل هاد الشيء اللي كاين ديال هذا كيقول لك انا ما درت والو، غير مشيت ضحيه، الامن كيجي مثلا كيوفر لك، كيخرج لي شي حاجة ديال الشغب، كنوليو نحملوا الامن المسؤوليه. فانا كنظن هاد الشيء مقبول في الوضع اللي كنتكلموا عليه دابا. القانون طبق زعما. انا كفريق الفتح الرياضي انا غنستقبل، انا فريق الفتح الرياضي غنستقبل مباراة، من حقي imposer 10%. لا لا، قلت لك من حقك. علاش غت avantager ك انت؟ علاش انا قلت لك من الجانب الرياضي، فهمتي؟ حنا يلاه في بداية ديال الدوري الاحترافي، محتاجين اننا نشوفوا حيوية ونشوفوا مباريات فيها جمهور ونشوفوا مباريات في ال terrain فيها الكره، بغينا نقولوا يعني فيها اهداف، فيها محاولات، ما كاينش اخطاء عاوتاني تحكيميه اللي تكون قاتله ولا اللي دير الشغب ولا تخلي الناس دير الشغب، لان في البداية ديال الدوري محتاجين. علاش؟ راه غتلعب واحد certain match وغتوقف عاوتاني البطوله، سير عاوتاني غنساو البطولة واحد. فبغينا هاد الماتشات الاولين يكون فيهم هاد مباريات في المستوى، نشوفوا يعني مستوى تقني، ما نشوفوش عاوتاني كما كنقولوا باللغة طيح اكثر من نايض، يعني كيطيحوا اكثر ما كيلعبوا. خصنا نتجاوزوا هذا الشيء، ما خصوش يبقى في كره القدم، خصوصا في يعني الا كنتكلموا على كره القدم في المغرب بغينا نطوروا المستوى. تطوير المستوى هو ان خصنا نلعبوا اكثر ما نوقفوا، حنا كنوقفوا اكثر ما كنلعبوا، وهذا مشكل. اللعاب هكا تقيسو كيطيح كيبدا يغوت على الحكم، هادشي ما خصوش يبقى، خاص يكون الكره، يعني تلعب الكره، ويكون واخا يكون داك كما كنقولوا في l'idéal وداك الشيء، الناس تلعب، ماشي تبقى اللي قاسوا شي واحد بحال لاعبين basket، لان حتى اللاعبين حتى l'arbitre عنده دور في هذا. l'arbitre واللاعبين بجوج، ولكن l'arbitre اهم. علاش؟ لان l'arbitre المرة الاولى والثانية غيديرها ما نصفرش ليه، ما غيعاودش يديرها، donc الاهمية عند l'arbitre اكثر، ولكن حتى اللاعبين كيتحملوا والمدربين كذلك. حيت انا كنتريني بك السيمانة كاملة ماشي باش نقول لك طيح في ال terrain، انا كنتريني بك باش تكون واقف، باش تعطيني ماتش في المستوى. واخا، الى الرجاء كاينين 10% غيكونوا من الجماهير ديال فريق الرجاء الرياضي في الملعب ديال الماتش ديال اللي يجمع مع فريق الفتح الرياضي، contrairement ل 10%. الماتش ديال الجديد وكوديم بالزمامره، huis clos encore et encore، مع الاسف. مع الاسف، للاسف. غير نذكروا بانه جديدة كانوا طلبوا انهم يستقبلوا في مراكش في الوهله الاولى في مدينة مراكش، السلطات فرضات انه ال huis clos في مراكش، من بعد زمامرة تما فرضوا ال huis clos، جديدة غيستقبلوا زمامرة huis clos. ما عرفتش غادي نقول لك صراحه، لان امنيا ربما كاين التقارير كتقول بان كاين بعض المناطق، او لا ماشي بعض المناطق، بعض الجماهير اللي كاين بيناتهم مشاكل، فهذا كتحاول انك تتفاداهم، عارفين، ولكن مناطق اخرى اللي ما فيها حتى شي حاجة. علاش؟ اللي عادي. علاش؟ دابا ها انت ماتش الزمامره، ماتش دابا تلعب في الزمامره، ماتش اخر في الزمامره تلقاه بالجمهور. oui، شنو العام اللي فات؟ العام اللي فات. يعني شنو غنبداو عاوتاني ندخلوا في هذه السياسة ديال تفضيل فريق على فريق وجمهور على جمهور وكذا؟ لا، خص يكون مبدا واضح. دابا شنو المشكل مع الجمهور ديال جديدة ولا القديم الزمامره مع الجمهور؟ دابا هادشي، دابا انا نفضل يكون قرار موحد على الجميع، تكافؤ الفرص في بحال ما هكا. انت لاعب دخل الجمهور ديالك، ومني تجي عندي انا نلعب بالجمهور ديالي. اما هذه المسالة دابا مثلا هذا الجديدة والقديم يلعبوا huis clos، غدا نلقى الزمامره لاعبه تما، علاش؟ بالجمهور. زعما شنو ها الجديدة والقديم ما عمرنا شفنا كاين شي مشكل. non، jamais du tout، jamais. الناس ديال الزمامره وبجوج عندهم جماهير مزيانين. فهمتي؟ والناس ديال الزمامره، الناس ديال الزمامره ديال حكا، هذه المسالة ديال حكا نعطيك ال terrain حيت انا بحال داير فيك plaisir، انا نعطيك ال terrain وتجي huis clos، ما مقبولاش. هذاك الامن راه خصو هو يساهم في نجاح يعني المباريات، لان نجاح المباريات هو نجاح ديال كره القدم الوطنيه. بحال كنعتبروا راسنا هذيك الماتش ماشي ديال زعما ما كينتميش لينا، فهمتي؟ ما ماشي شغلنا. راه ما لاعبينش جوج فراقي ديال افريقيا ولا منتخبات جايبينهم لاعبين هنا، هادو راه فراقي ديال المغاربه. وهذيك المدينة راه كتنتعش السبت والحد، لان المدن الصغيرة كتنتعش في السبت والحد حضور الجماهير. انت ملي غدير لي بلا جمهور، هذوك الناس مثلا اللي كيسترزقوا الله السبت والحد في هذا الشيء شنو يديروا مثلا؟ كتحرمهم. خصنا نشوفوها من جميع الجوانب، فهمتي؟ انا بالنسبة لي هذه المسالة ما مقبولاش باش نكونوا واضحين. oui، تقول لي مثلا جوج الاندية عارفين الصداع وكذا، ممكن، فهمتي؟ ولكن اندية بحال هادو ما عندهم حتى شي حاجه، علاش؟ انا كنستغرب زعما. وغنبداو بحال ما وقع عاوتاني من الاول، huis clos، huis clos، huis clos هنا، huis clos، نبداو نتسناو عاوتاني تيصدر بلاغ واش غيحضر الجمهور ما غيحضرش الجمهور. كنظن هذه ارتجاليه. خصنا نكونوا واضحين من الاول، يا كل واحد غيلعب الجمهور ديالو يا غنطلقوا، يا مهم تكون قرار واضح باين من البدايه، الناس عارفين شنو غادي يدار. ماشي كل ماتش غنبداو نتسناو الزمامره لعبه مع جديدة وبلاتي نشوفوا واش غيكون huis clos، مكناس لا، وبلاتي نشوفوا واش غيكون huis clos، لا حاضر الجمهور ولا ما حاضرش ولا عاطينهم 10. ما غنمشيوش بهذه الطريقه، ما غنزيدوش. راه الماتش ديال فتح الرجاء، راه اول قرار تخاد واللي وصلني انا de source vraiment très fiable انه match huis clos اول une fois سالت la réunion. من بعد قال لك attends، يقدر يكون مستجدات quelques minutes ان شاء الله من بعد. عارف المستجدات، عارف المستجدات شنو كاينين بها. حنا ما بغوش ندخلوا في هادشي، ما راه باين المستجدات شنو كاينين فيها. ملي كتبدا تحرك عاوتاني التليفونات والضغط ولا وعطيونا شي حاجه، حنا ما خصناش نمشيو بهذا الشيء. اه c'est vrai. خصناش نمشيو بهذا الشيء. دابا كنقولوا ما نطوروا كره القدم، وراه خص تكون رؤية واضحه، ما فيهاش الارتجاليه، ما فيهاش التليفونات، فيها قرارات. صافي، تاخذ قرار، صافي. شنو عندنا في هذه البلاصة وشنو عندنا هنا وشنو المشكل اللي كاين، ها كيفاش غادي نحلوه، والناس غادي كيزيدوا، فهمتي؟ غادي يعني كنزيدوا في هذه الاشياء، لان اي الجمهور مثلا غيقول لك كنتحرم. لا، راه كتحرم لان كدير الشغب، ماشي كل شيء، واحد الفئة كتمحسوب على كدير الشغب. انتم كجمهور انتم خصكم تعاونوا باش ان ما يبقاش الشغب، فهمتي؟ وبالتالي ما يمكنش انا ما نلومش مثلا لان اعطاني 10% ولا ما غنلومش يعني الامن بشكل كبير ولا مثلا السلطات. لا، عارف بان عندهم اكراه، واحد التخوف، لان عندهم ساكنة خصهم يحميهم، عندهم ممتلكات عموميه عندهم. ولكن ما ناخذوش هذا الذريعه، خصنا نمشيو بوضوح، هي كل شيء يحضر يا حتى واحد ما يحضر. c'est vrai. فهمتي؟ انا متفق معك. انا الزمامره وغدا كيف ما قلت لك، غدا الزمامره غيستضفوا. علاش دابا السلطات علاش غتخلي هنا وتمنع هنا؟ ماشي غير في الزمامره مثلا. لا، في مدينة اخرى، لان هادشي دار بزاف العام اللي فات. وقعت بزاف العام اللي فات. كيجي فريق كيلعب في العام اللي فات الوداد ب huis clos والرجاء. والرجاء بالجمهور. بالجمهور. علاش؟ ومني شنو جوج الجماهير اللي هما كبار، بمعنى شنو درتي هنا؟ presque la même. ما درتي دابا هنا راك هي شتي الجمهور ديال الوداد، قلت لي نوض حتج ونوض كذا، وبحال راك انت مستهدف كجمهور الوداد، راك مستهدف، في حين ان جمهور الرجاء والعكس. ماتش ديال وقيله الفتح والوداد حضروا الجمهور الوداد والرجاء ما يحضروش، وشنو زعما؟ c'est vrai، هناك من مبدا ديال تكافؤ الفرص ما كيبقاش في البطوله. لا، هنا كتولي الارتجاليه. لا. صافي، يعني اي قرار غادي تاخذه ما عندوش معنى، فهمتي؟ واخذوه بناء على شنو معيار؟ ما كاين حتى شي معيار، انت وكانتك. لا، دابا انا كجديده مثلا، انا كجديده، انا ماشي انا بغيت نمشي نلعب في زمامره، انا مضطر اني نلعب في زمامره. علاش؟ لانه من بعد ال terrain ديال جديدة كنوجدوا la Coupe d'Afrique، كنبدلوا la pelouse et cetera، كنوجدوا Coupe d'Afrique. donc انايا مضطر، je suis dans l'obligation انني نمشي نلعب في ال terrain في مدينة اخرى من غير مدينتي. علاش غتحرمني من الجمهور؟ ماشي انا اللي اختاريت، انا مفروض عليا انني نمشي لمدينتي. انا كون لعبت في مدينتي كنت غنلعب بالجمهور ديالي.